ملي كتكون يلاه بادي كتكون كتسمع الانتقاد بزاف، غتسمع انتقاد من طرف الناس المقربين ليك، من طرف الاصدقاء، من طرف كلشي غادي يبقى ينتقد فيك. ولكن ملي غادي ديرها كلشي غيولي يسولك كيفاش درتي لها. donc كون اكيد انه مرحلة مهمة في البداية انك غادي تتعرض للانتقاد. المشكل هو كاين بزاف ديال الناس كيحاولوا يتجاهدوا مع الانتقاد. ما تحاولش تتجاهد مع الانتقاد، حاول تاخذ الانتقاد كمكمل. تقدر تنتقدني ما بقاش نتجاهد فيك داكشي اللي غادي نديرو من هنا لقدام، نقدر نوريك اش غندير من هنا لقدام وغنجاوبك على الانتقاد ديالك بطريقة غير مباشرة. mais خذ الانتقاد في جهتك كتحدي اللي غيخليك انك تبرهن الامور ديالك وما تاخذش الانتقاد ضدك كحاجة اللي غترجعك للور. يعني استعمل ديك الطاقة السلبية اللي جاتك حولها لطاقة ايجابية اللي غتعاونك انك تزيد لقدام. اما الا جاتك طاقة سلبية ورجعتي عليها بطاقة سلبية فبقيتو تما في السلبية. داكشي علاش فاش تكون يلاه بادي واحد الحاجة وفاش كتكون كتخدم ولا فاش كتكون بحال هكا اقعد سكت شوية وما تبقاش تذكر الاحلام ديالك.